وباعوا لي الوجبة مالت كاتي مال diet. هلا هلا هلا. اكو سؤال هواي سالونا انه يمتى راح نرجع للعراق، او يمتى راح نروح ونزور العراق مرة لخ، نبقى هناك او لا. ترى ال diet والله سهل. باع هاي نص كيلو، نص كيلو زلاطه من هاي تخبل. كم بالكالورين؟ 100 سعره حرارية. بديت اضخم، هاي مفاجاة حلوه. هم احتاج كم شغله، وطبعا طالع وماخذ الوجبة مالتي وياي اللي هو protein shake. السلام عليكم يوتيوب. كاتي ما ادري ايش بيها. طبعا قاعدين من الصبح، ودي ليم للحضانه، وبعد ما ودينا ليم حضانة حبايب، بقي دانيال. ان شاء الله الشهر الجاي يبدون بالحضانه الجديدة. شلونك؟ مش تعبانة. يلا بينا. يلا بينا. يلا بينا نروح، اقعد هناك، اقعد هناك، يلا بسرعة. ارفع شلون اقش مالتي من هاي، يقعد يعاقل. تاكل هاي؟ قول ايه. تاكل هاي؟ خلينا نشوف شو يقول. تاكل هاي دانال؟ دانال معود، اعطيني هاي، اعطيني اياها. تريد تاكل هاي؟ اعطيك اياها تاكلها؟ يا خل افتحها، اعطيني اعطيني، خل افتحها، ما تقدر تفتحها، افتح لك اياها. اعطيها بوسه. صدق الله. قول bye bye، قول bye bye. تريد هاي؟ قول bye bye، قول bye bye، قول bye bye. يلا هاك بالعافية، تستاهل. هذين ترى يشبعن، واكو صحيات من كل الزينات. ها جاي تاكل؟ اوه اكلها كلها ما شاء الله، يا الله. اوه خلصت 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 خلاص. جاي يفكر. احسن قرار بالعالم، بعت الحديد اللي كان هنا، صار مكان كلش كبير. طبعا جا كاتي جاي تعدل بعد. انا شلون شمر هاي هناك قبل شوية. هنا خلاص كل شيء. ومستر ازعاج يسلم عليكم، يقول السلام عليكم يوتيوب. وهذا المنظر، طبعا المنظر الكافي. بابا كافي معود. اي okay، راح اجيب لك فوق طيره تعرف عليها. هاي صاير بذيلك قروطيت قروط. الجو هنا، صلوات على محمد وآل محمد. هلا باللي ساعد امه، هلا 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 هلا. يلا اشتغل، يلا يلا يلا، عافية اشتغل، كمل، سير سيارتك، شيل حفاضاتك، غراضك، عافية. قولوا لي هم عندكم هيجي عصعوص بالبيت او عصعوصيه طوطيه بالبيت هيجي يشتغلون؟ عافية عافية، يبدل مكان. اي والله سبع، والله سبع وسبعة انعام منك، سبعة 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 سبعة. شو انت تعبانة ميتة وشوية صارت حارة. زين. اي والله. بابا هناك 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 وساخة. اي اي كنسها هنا هنا. اي عافية، اي اي عافية. هناك هناك هناك. اي عافية عافية. لا جوا جوا جوا، هنا هنا أنا. اي عافية، عاشت ايدك عاشت ايدك، رحم الله والديك. اعطيك 2 يورو. ها عافية، الله يحفظك والله يسلمك. صلوات على النبي. بابا تجي هنا هنا هنا، بقى هنا هنا، أنا شوية وساقة. اي شوف شلون دا يجي. اي عافية. طبعا على مود الناس يسألونه انه اذا راح نرجع للعراق، هذا السؤال اجى بالتيك توك بال live كلش هواي، وكتبوا لنا يعني شافونا احنا بالتيك توك شنو بالعراق. فحبايب شوفوا، جيت العراق يمكن راح تتأجل بسبب انه الاطفال شهر جاي عندهم روضة جديدة، والقانون يقول اللي ما كان بالروضه يحتاج مرافقة من الام لمدة 4 اشهر، وهاي ال4 اشهر كل يوم تجي للروضه لمدة ساعة ساعتين لحد ما الطفل يتعود. مو مثل مثلا العراق نخلي الابن ونعوفه ويلتهي بالجهال، تعرفون انه نظام وقانون. يعني شلون مثلا بالعراق تجيب الابن تخليه روضة، يمكن تحضر لهم يوم يوم، ما اعرف صراحة القانون، وتعوفه يلتهي ويا الجهال، ياكل ويشرب، بعدين يروح للبيت. هنا بالروضه لا، القانون يقول لك اذا ابنك بعده ما رايح روضة وهسه خليته تروح روضة، تحتاج ساعة ساعتين كل فترة تزيد المدة لحد ما يبقى يتعود. واحنا ان شاء الله دانيال يعني هو يتعلم ويبقى بسرعة بالروضه. وليم عادي، روضته القديمة هي بعيدة تقريبا من بيتنا 6 كيلومتر، فانا يوميا الصبح روحه رجعه 6 ب6 12، ومن اجيبها من 6 ب6 24 كيلو، 24 كيلو على. تقريبا نقول 20 مدة 5 ايام، هاي 100 كيلو. ال 100 كيلو بالشهر يعني تطلع 400 كيلو، والبنزين يمنا غالي. انا تفويلة سيارتي تمشيني 600 كيلو، يعني تفويلة السيارة كل شهر بس اللي راحة وجاية. بنزيننا غالي بيورو و70، يورو 75، يعني تقريبا 2000، 2000 وربع. هسه هذا مو شغلتنا انه ورا ما كاتي تخلي الجهال بالمدرسة تريد تبدأ تشتغل. اكيد شغلها تريد تحب تشتغل، تكون ادارة، تشتغل بالادارة، وشغلة كلش حلوة. انصح البنات همين بيها اللي يحبون يشتغلون بالادارة. شغل الادارة طبعا شيء كلش كلش حلو، ادارة وادارة اعمال ومكتبية وهاي السوالف. وبما انه اني بالاونلاين فان شاء الله تكون زينة. يجوز لصالحنا تتأجل السنة الجاية بالصيف، بس يمكن هالسنة نروح لاسبانيا، لان جاي عندنا الدعوة لاسبانيا. يمكن نروح هالسنة لاسبانيا، وهاي يعني قلنا لكم شغلة ضاميها عليكم، نروح لاسبانيا. ويمكن العراق السنة الجاية، على مود دانيال هم يكون كبير، صار 3 سنين عمره، وليام همينه صار يعني 6 سنين، فالاطفال يكونون اكبر والحمل يعني يخف علينا، ما يظلون صغار وتعال وروح ودي واقعد وقوم لا فان شاء الله خير. وشكرا لدعواتكم لنا، وشكرا دا تقولون المحتوى ده يعجبكم، واحنا ان شاء الله نقدم لكم الشيء اللي يحبكم. شنو هذا الشيء اللي يحبكم؟ الشيء اللي تحبونه حبايب، من محتوى طبخ، من محتوى مزرعة، من محتوى بيت، فلوقات برا وبرا. احنا هسه ببالنا ان شاء الله اذا الله والبيت رادوا بهاي السنة نروح كذا دولة ونفترها، اكيد يمكن بهم بالسيارة. السيارة شفتوها تحتاج شوية تصليح. ايه اذا الله قدرنا هم نشتري سيارة، هاي اذا قدرت اشتري سيارة، بس نروح لكذا دولة. انا على بالي نروح هولندا، بلجيكا واسبانيا، واللي قاعد بهاي الدول يكتب لنا شنو المناطق الحلوة، وين نروح، وشنو الشغلات الحلوة بيها، ويا مكان ويا منطقة. وان شاء الله ان شاء الله خير. ويمكن نزور بعد، انا حاطه بالي ثلاث دول، فنشوف راح نزورن صحيح ثلاث دول لو نزور اكثر او نزورهن ما نزور، نزور اقل. فيلا بينا. حبيبي شنو السالفة؟ قلبي دا خلي مي للسيارة. السيارة تعبتنا، صار يعني باتريها قام يهبط. تحتاج مي هواي. هذا لازم كل ساعة يتبدل، بيه مزروف. طبعا هذا كله زين موجود بالكوبلون، بس انا خلطه ويا مي. هسه خليه هاي سيارة الاوبل كورزا 2007. الله يقدرنا ويقوينا نجيب ان شاء الله احسن من عندها يا رب يا الله. خلصتي؟ خلاص. خلصت. طبعا هسه رايحين نتسوق شويه، نجيب كم شغله، لان كاتي الدايت مالها يحتاج كم شغله، وانا بديت اضخم، هاي مفاجاه حلوه، هم احتاج كم شغله. وطبعا طالع وماخذ الوجبه مالتي وياي اللي هو protein shake، خالي من البروتينات المو طبيعيه، لكن انه هو بروتين طبيعي. شنو خال بيه؟ 5 فراوله، واحده موز، نص افوكادو، نص شوكولاته، وحليب كامل الدسم من مزارعنا اكيد. وهذا تقريبا كميه كل زينه. شوفيهم كاتي؟ ايه. شوفيهم زين. ما شاء الله. وحاط بيه ثلج على مود طول المسافه يبقى بارد، وشوي شوي اضل اشرب، وسعراته حراريه كلش هواي. اللي يريد يضخم انصحه بهاي الشغله. واذا حابين على دايت كاتي احكي لكم على دايت كاتي شلون ماشي على دايت، من 125 او 120 نزلت الى 98 كيلو، فشي كلش حلو. يلا بينا. يلا بينا. طعمه طيب، بي يمينه شوكولاته ام البندق، واحد يحب يقرز كرزات يحط بيها شويه، يطلع طعم رهيب خرافي. شمس. والله ماكو شمس، مفتقديها صار 3-4 اسابيع ماكو شمس يعني. ايه die Wolken gehen weg. إيه. Und da ist nur blauer Himmel، ما شاء الله هذا والله. البارك شوينا بيه. ايه. كلش حلو. ايه كلش حلو. Da ist Wolken, da nicht. إيه. Ich freue mich. Ah. حياتي. Du brauchst Protein fürs ايه Training? ايه. So, Eiweißbrot und Eiweiß Toastbrötchen. آه. هذني بيهن بروتين، هذني كلش كلش شبعان، هذني توست، okay. 23% Eiweiß. وهذا تقريبا بي بياض البيض، لا، تقريبا Eiweiß von Eier. إيه. والله من البيض لو بس بيه هواي بروتين، هذا عالي بالسمسم، يفيد للدايت طبعا، ما يفيدني انا، هذا يشبعني. انا لازم اكل وشيء تكون 24 ساعة مفتوحه، بس شنو؟ لازم تكون وجبات صغيرة تاكلون للتضخيم وسعرات حرارية عاليه. ترى الدايت والله سهل. باع هاي نص كيلو، نص كيلو زلاطه من هاي تخبل، كم بالكالورين؟ 100 سعره حراريه. wow، ترى الدايت سهل حبايب. واكيد الفطر هواي كلش طيب، هذا يصير اطيبهم واكو من هذا. ها ابني، شنو هاي؟ تريد هاي؟ خليها بالعربانه، يلا الى كل يوم، يلا خليها بالعربانه بسرعه. طبعا كنت دا اشتري منه شغلات ولقيت ذولا، هذولا ممكن اشتريكم بقد السعر، كاتب بيش هاي، بيش، اي هاي بيش؟ 1,99. آه، هاي بيش؟ 1,99. وهاي بيش؟ 1,99. يلا خل اشتريكم، تعالوا، يلا امشوا. طبعا اكتيفيا الخيار الامثل للهضم، كل زين، وباع السعرات صفر سعرات حرارية وصفر sugar، zero fat، zero Zucker bei اكتيفيا. واكو ماركة كاوفلاند اقل من عندها بيورو 10 سنت تقريبا، هم نفس الشيء وكلش حلوه، برو بلس يوغورت فانيلا. طبعا هذا فد شي صدق صدق تحفه، خاصة اللي يضخمون يعرفون بهاي السوالف. كرزات، صح حق دانيال؟ كرزات ولا مو كرزات؟ طبعا اخذنا خمس صمونات، ودانيال وليام اخذوا صمون وببلاش، ونموت على البلاش. ليه لا؟ يحبون الاطفال. طبعا ضلوعي شنو، جينا للبيت، قلت هاي المرقه ليش نذبها؟ شلون مرقه؟ مرقه مال دجاج، قلت اسوي بيها مي، يعني مي للبرغل. راح نسوي البرغل، وهنا عندنا السلمون وبرغل منقع، بس سلمون قطعتين اخذتهن. وهنا همينا عندنا شنو؟ عندنا دجاج متبل بالاعشاب، كلش طيب. طبعا الوجبات جاي الشارع كانوا كاتي انه هي تاكل صحي او تاكل نفس الاكل اللي انا اكله بس كمية اقل، وقبل كل وجبة من شغلات وحبشكلات. هذا الفطر قلت لكم عليه بالقلاص يطلع اطيب. واخذت بخاخ همينه، ما قلت لكم، مال Brat Olivenöl، يعني مخصص للقلي. okay، وهاي طاوه جديدة كلش دهنية ويعني حاره. هسه السلمون شلون نخليه؟ اول ما نخليه هيك بهالطريقه. اصلا ما خليت هذا، خل اجربه هذا وياكم. حوايب هسه هنا، والله وايرش وايرش ماله، نخليه، ويلا يا سلمون يا حبيبي. والبرغل همين راح اخليه. تقولوا لي طريقتي صحيحه لو غلط للتضخيم؟ هذا هو البرغل، برغل بالشعريه. فهسه نتفق، السلمون للناس تريد تضخم، بس تقدرون تخلوا ويا سلطة هواي، يعني سلمون شوية وسلطة هواي، فيصير شنو؟ يصير دايت. دايت لو تايت؟ دايت. دايت. دايت light. والله سلمون كل زين، ودجاج هسه كاتب تقدر تاكل هذا الدجاج، صدور الدجاج للدايت. او اكو سؤال هواي سالونا انه يمتى راح نرجع للعراق، او يمتى راح نروح ونزور العراق مرة لوخ، نبقى هناك او لا؟ ولا. فهذا السؤال راح نجاوب عليه هسه. هسه صيغ من اصغر. السلطة الصحيه، نحتاج اذا طبعا نريد يضعف نفسه، خس، خيار، طماطم، فلفل، شوية فطر، واذا كان يعني مثلا مقلي او بالقلايه الهوائية كل زين، اكيد نص ليمونه وخل وجبن. هذا انا راح اضخم، راح اخذ جبن الموزاريلا، هاي مع نوعية كبيره، بس انتم تاخذون الجبن العرب الفاهي او كيفكم تحبون المالح تخلون من عنده، بس بوضعيه يعني تنشيف، okay، او جبن الماعز. احنا هنا ما عندنا جبن الماعز، عندنا جبن الغنم، كلش كلش top. يابا منو قال دايت مو طيب وسهل؟ بقى هاي السلطة مليانة الياف، هسه يجي فوقها هاي الفطر والفلفل، okay، ونفس الشيء اخذت كاتي، بس كاتي شنو؟ سلطة اكثر، okay، وهسه يتقطع فوقها السمك السلمون وتصير top ال top. كاتي راح تاكل سلمون والسلطه، انا راح اكل سلمون وسلطة وبرغل، لان مثل ما قلت لكم اذا تزيد وزن. طبعا هسه حبايب الوجبة مالتي مال تضخيم، اعذروني على اللخبطه، سمك، سلمون، okay، وبرغل. وانا اكل وجبات صغيرة بس كميات هواي، يعني كذا مرة، وليمون. وهذا شوية اكليل الجبل ولبن وشوية اعشاب اوريجانو وهيجي وشوية بهارات ثوم. وباعوا لي الوجبة مالت كاتي مال diet. هلا هلا هلا، يلا صوره للفيديو، Foto für Video. Hoch, bei dir hoch und jetzt ها. وجبة diet تخبل. واني هاي السلطة مالتي، باعوا السلطة، يعني ما شاء الله ملغمة، يعني حتى السلطة تقدرون ترشون عليها زيت زيتون اللي يريد يضخم. بس انتو قلت لكم استخدموا، اللي يريد يضعف يستخدم جبن عرب او جبن ما يكون دهني مثل الموزاريلا. وهسه let's go. وكاتي حطيت لها Lachs بس هذا سلمون، بس هو لازم اصلا كاتي تاخذ سمك ابيض، بس عادي وبالعافيه كاتي. بالعافية. طبعا ما شاء الله، باعوا باع، هاي شنو هاي؟ Wow يابا، هاي كلها غربان، يا الله، ويلي يابا، حيل. طبعا هسه جينا للحديقة، هلو قلبي. Hello. باردة شوية، جاي نشرب ميكس وميكس، هذا الميكس وميكس. وهاي الجهال هناك دي يلعبون، ما شلون دي يلعبون، وعندنا الخساير واضحة، بعدين نشوفكم اياها بالمزرعة قليلا. وهنا هذا القماش شلته على اساس ان شاء الله من الاسبوع الجاي راح تكون شمس كلش قوية. قمصلة وكلاو وهاي العصير وبالعافية. طبعا هنا اكو احلى صوت عصافير، كاتي جاي تصوفر، هو هذا الثاني انا بصي، اسمعوا، حلو والله. طبعا هاي شجرتنا لازم نقلمها تقليم كلش هواي. وهاي هي مزرعتنا وحديقتنا، مكان قاعد اول الالعاب، مكان اللي انضرب من 25 شجرة كوسة بقى 4 أو 5، هذين اللي تشوفوهن، هاي 2، هاي 2، وهناك وحدة. والله مصلي على محمد وعلى محمد. مستر ازعاج يرحب بكم، اهلا وسهلا. وهنا المنظر ما شاء الله، يعني where are you شمس؟ ماكو شمس. وهنا باعكات شو مسويه؟ يعني خال هالقد بيض كله للمزرعة، قشور تتيبس، يعني شنو السالفة ما ادري. كاتي شنو هاي؟ منو انتي؟ منو اني؟ طبعا هنا اذا اشوفكم سؤال بابا دانيا ليم جاي يتحرك سنة. ها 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 هاي. طبعا كاتي ما جاي تدري، بس راح اشوفكم في الشغلة بابا سؤال. هاي جاي يتحرك سنة دانيال. طبعا ليام وقفته قلت له سؤال، عنده سن جاي يطلع سنين ذني اللي قدام، فهسه راح كافي بابا كافي، مخصوص راح نشيله وكاتي ما تعرف. طبعا اكيد ما شفتكم عملية شلون صارت، بس الحمد لله شلت سنة وهذا سن وباقي له بعد سن. ها انا يومي عافية ابو سن الفارغ. عافية. Kein weh ne، tat nicht weh بابا، Hände gut ja، عافية. قلت له انه ما وجعتك بوك زين. ها كاتي. Ich bin überrascht. Auf einmal, bam. كاتي ما تعرف، فاجئناها، بس السن اللاخ بعده مو هالقد، يعني مثل هذا طري، بس بعدين نسوي اول شيء غسلناه له 5 دقائق بالماء بارد وبعدين خلاص. وهذا سنة 5 دقائق وتشيلها كافي، وتقدر تاكل Eis essen، okay؟ وين انت؟ اني chicken دجاج هام هام. اكل الدجاج. ايه. اي والله. اي والله. بعد ما طلعنا السن لي، وين انا بالله؟ ايه. اوف ما شاء الله، blauer Himmel ما شوفي الماء، هذا مندي، هذاك المندي. ايه هام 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 هام. شوفي المندي. Da hinten. ذاك طليان ترثيه منديه. ايه ما شاء الله، حلوة ها، شمس شموس. اكو واحد جاي يباوع، هاي كاتي طيني الدجاج، والدجاج ينتظرون هنا، باعوهم طبعا باعوا. Zeig mal deinen Zahn. Zeig mal deinen Zahn. Ein Zahn. Hey. شوف لي سنك دانيال، عافية. هسه لازم نعطيه لك كلهم مجوي، كلهم هلا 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 هلا، يلا والله اعطيك. طبعا باعوا الكمية ما شاء الله، تعطيهم هنا شوية، واحد ياكل من ظهر الثاني. باع شلون دا يروحون يمنى ويسرى، يمنى ويسرى، يمنى ويسرى. اي حلوين. ها كاتي، هاك خلي شوية اكل. كلش باردة. يلا طوهم، انطوهم اكل. عافية. باع باع شلون الوضع. انطي دانيال، انطي دانيال. ايدك ايدك، خلينا ايدك، خلينا. اخذ اخذ انطيهم. عافية عافية، روح. عافية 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 ليم، عافية كاتي. هوا كلش قوي. باعوا شبايب شبايب. هاي مين جاية؟ يلا عافية كاتي. ها طبعين كاتي. لا والله عاصفة كلش قوية. اسفين على الازعاجات. طبعا حبايب، لهنا وخلص الفيديو. اذا حابين نشوفكم فيديو وتدريب اكل diet، وجبات صحية، وجبات تضخيم، كتبوا لنا بالتعليقات شنو تحبون بالضبط، وجبات صحية لتنزيل وزن لو وجبات تضخيم لو اثنيناتهم سوا، وتحبون ويا التدريب لو بدون تدريب. طبعا كاتي نزلت تقريبا قلت لكم من 122 كيلو الى 98 كيلو، كلش كلش بسنة واحدة نزلت، او 123 كيلو كان. اي يعني قد نازله 23 كيلو من هناك 25 كيلو بسنة واحدة. طبعا كلش كلش زين، وبدون رياضة نزلت، بس اهتمت شوية بالاكل وتاكل اكلنا الطبيعي، تشريب وهاي السوالف، بس اكو كم حركة تسويها يمنى ويسرى، تركايه منا وتركايه منا، ونزلت والحمد لله الرشاقة موجودة. اذا سويت الرياضة انا اضمن تنزل بعد 15 كيلو، وانا ان شاء الله اصعد اريد ازيد وزني فد 15 كيلو ازيد. ويلا بينا ومع السلامة.